اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. سلام البنات، مرحبا بكم عند قصر لاله العروسة، بالتحديد في العلمه في بلعلى، en face la maison Brand و en face الجمعي l'espace des fêtes اللي يبيع لوازم الحلويات. هاي مشهورة يعني جاية في coin كامل. اليوم فيديو كامل على قفاطن العيد. البنات مرحبا بكم في قصر لاله العروسة. اليوم الفيديو تاعنا spécialement على القفاطن الحوايج تاع العيد، القفاطن الخفاف وثقال، سواء اللي تديوهم هبه يعني ولا فرح ولا العرايس ولا اللي مدين كيما نقولوا كسوه العروس، سواء اللي راح تعيد وتحب حاجة chargée ولا تحب حاجة خفيفة. كاين les tailles، les petites tailles، كاين ال grandes tailles كاين. دوك نحاولوا نديروا جولة كاملة نفهموا كل modèle، les couleurs تاعو، les tailles تاعو. الاهم حاجة اللي تحبوها كامل انه نفهموا les prix قدا راهم يديروا. حنا كي نشوفوهم هكذا يبانوا لنا بلي قفاطن chargé ويبانوا بلي ب5 و6، mais non. التشكيلة هذه تاع العيد ال prix تاعها راهو raisonnable بزاف بزاف بزاف، يعني في المتناول. شوفوا بسم الله، هذو كامل اللي من فوق قفاطن chargé، هذو يعني تاع عرايس هكذا. مدام سمرة مرحبا بك. الله يسلمك العزيزه، مرحبا بك انت تانيك، شرفتيني اليوم. عايشك. مرحبا بكم كامل اللي راهم يشوفوا هاد la vidéo. جبنا لكم تشكيله تاع قفطان تاع العيد كما قالت الاخت روزا، مهيبة، عرس، مناسبة خفيفة، ختانه، اي حاجة. وحنا الحاجة المليحه عندنا c'est que الجودة تاع القفطان مخدوم كلش premier choix، كيما هي توري لكم راه. اسمها qualité. voilà، ال crêpe النوعية الجيدة. بصح قراي لي ال prix هذه 1200 ولا 12 مليون؟ باش 1200. باش نفهم نعاود نغلط. يعطيك الصحه. 1200. oui، 1200. prix بزاف raisonnable. يسلمك. هكذاك يعني الحمد لله الزبائن كامل قالوا لي اسعار ما شاء الله. كيما الموديل هذا يدير 1200، قولي لي فيه les couleurs. واش فيه؟ تاعو كامل شابين، وراكي تشوفي deux trois couleurs في موديل واحد. عندنا فيه واحد السبعة تاع les couleurs. اي اسمه متوفرين الالوان كامل. هذا يهبل، شوفوا هذا 1200، تلبسوه في العيد، تلبسوه في مناسبه، في طهارة، في كيما نقولوا تخبيوه العرس، هايل. ال prix تاعو raisonnable، خصوصا انه السنة نشوفوا سلعه نساء راهي ما كانش بزاف، نلقاو رباب معمرين غير بالحجر وبالسلك وهذاك، واسعارهم 2 ملايين و2 ملايين ونص justement، وكلش راك ب la colle. هنا راه كلش خياطة، سما كي تشري قفطان تشريه تاع عمر. كاين هكذا اللي يحب حاجة خفيفة ب 1200، même الحزام راه moderne اللي راه داير tendance، هذا هو الحزام ها متوفر. وكاين ثاني اللي يحب هكذا شوي chargé ب les perles وبالحرج، ثاني راه كاين بالتنبات راه متوفر. خدمة يد كامل، خدمة يد. كلشي باليد. السفيفه، العقيدات كامل في. شوفوا هذو، شوفوا ثاني واش مليح، هذو les chargés هذو العرايس يعني. وكاين ثاني هكذا. وكان ندير لكم جولة وانتم احرار، كل وحده تعرف وراه ذوقها. شوفوا كيما ال vert هذا ثاني يهبل يهبل. هذا شحال ال prix تاعو مدام سمرة؟ هذا 13. 1300، ها bon prix هايل. شوفوا محرج complet ومخدوم على الصح، وال qualité تاع الكريب روعه، واقف وحده يعني يزيد النص. وال prix تاعو par rapport السلعة اللي راهي تدور في السوق راهو هايل، يعني ب 1300 روعه. خلينا الفوق ثاني، هام كاين هذوك ال chargé. شوفوا الموف ثاني هذاك واش مليح، تحفة. العرايس المهيبه، شوفوا كاين في l'orange، كاين في les couleurs الهادئة و les couleurs ال fuchsia، نتوما دبر راسكم. وكيما الموديل هذا شوفوا كيفاش راهو محرج complet، وتحرج باليد وتحرج بالخيطه ماشي بال colle البنات، ها سما ما يطيرش يبقى كيما راه. غسلي وعاودي. قالت لكم اغسلوا وعاودوا. هذا ال prix تاعو 1500، ها اكيد فيه les couleurs. يعني الموديل هذا واش مليح، راهو chargé وال prix تاعو غير ب 1400، راهو chargé شوفوا، وفيه les couleurs هذا. فيه les couleurs. شوفوا ثاني كاين الموديل هذا. يلبس، حاجة المليحه يلبس. taille كبيرة يلبس. oui يلبس. شوف انا عجبني الموديل هذا من اللي دخلت هو في راسي تاع 1300 وعجبني tissu cristal جا روعه، خرج مختلف. وفيه les couleurs ويلبس. هذا تاع قطيف الهواء كيما تاعي اللي شريته لك دار ضجه، سقساوني عليه بزاف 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 بزاف. تقولي قفطان تاع روزا، قفطان تاع روزا. mais كان مليح في لبستو حطه يعني تاع الصح. même اللي نقولها على prix قداش شريتو تقول لي raisonnable، تقول لي شفتو منه من اكثر يعني. شوفوا كاين متوفر في ال bleu، ها هو كاين ثاني هكذا chargé. كاين فيه les couleurs. هذاك ثاني تحفة ال simple هذا تاع عيده روعه. شوفي هذا شحال يدير؟ هذاك 11. هذا ب 1100. شوفوا واش مليح، يهبل يهبل هذا 1100. وكاين ثاني هكذا هذا، شوفوا الموديل ثاني هذا اللي يحبوا هكذا imprimé تاع الجوهرة، قلت لكم ها متوفر. اكيد الاكسسوارات تاعهم ثاني متوفرين للبيع، تقدروا تنسقوا واش راكم حابين. شوفوا كاين ثاني هذا chargé محرج كامل حتى للتحت، تحرج اليد كيما العادة. اي موديل راه فيه les couleurs. شوف عجبني ثاني هذاك ال noir روعه. ال noir شحال ال prix تاعو؟ noir 1100. هذا 1100 ثاني روعه روعه. وكاين ثاني الروج هذا، شوفوا واش به، هذا ثاني 1100. 1100. شوفوا شوفوا، الله يبارك، شانوها على الاقل كي نحطوا 1100 شيعة قفطان. sinon les robes اللي راهم متوفرين في الاسواق هذوك تاع 2 ملايين و2.5، وهما لا finition لا خياطة لا غير الحرج هذاك راكب بالكولا، ولا غير كارثه. انا بالنسبة لي نشري قفطان هكذا شانو همه بسومه هكذا هابطه، 1200 راهي في متناول، راه قيمة روبس العيد عادي. شوفوا ال bleu الثاني واش جابه سقف، هذا ثاني ب 1200. وكاين هذا انا نعرفش اسمه، قولي لي les motifs ولا ال tissu هذا واش اسمه؟ هذا ثاني كيما قطيفة الهواء mais modèle جديد هذا. chargé. كيما هبل. خرج. تاع عروسه، تاع تقدر ديرهم في تصديرتها. هبل هذا، شوف هذا. كاين هذا راه ب 25، 2.5 ملايين. هذا ب2.5 ملايين. شوفوا هذا ب2.5 ملايين chargé complet. كان عندكم توصيل الولايات؟ كاين. قالت لكم توصيل 58 ولايه. شوفي كاع خدمة يد. شوفوا، اكيد كي تجيو عندها وتقولوا لها جيناك من عند روزا، حتزيد تهلا فيكم إن شاء الله. وتساعدكم وتقوم بكم. شوفوا شوفوا، يهبل هذا تاع عروس ب2.5 ملايين، روعه. ولا شيء عمل القفاطن بلي ب10 و8 وشاع عليك بلي تغلي. يا اختي لي إشاعات. لا غالب، هذه هي الانسان، كل واحد ناجح عنده الاداب، mais الحمد لله الاغلبية تاع الزبائن كي بداو يعرفوا يفيقوا، بداو يسقسيو على يفيقوا، الاسعار. بداو. ولا غير انا من قداه الأول من مرة كي نقعد مع نساء يقولوا لي عندها حوايج مليح بصح غاليين بزاف. غاليين. نقول لهم انا روحوا شوفوا ما مش غاليين. هذه شعتي بها، الإشاعات- إشاعة. اشاعات طلقوها كما يقول لك هنايا. كيف تحتي. كيف تحت، هذا هو المشكل. كيما هذا شوفوا chargé complet هكا ب2.5 ملايين. كاين ثاني الموديل هذا، شوفوه. هذا 15. هذا قلت لكم يدير 1500، كيف كيف محرج complet. كاين ثاني هكذا style هذا، شوفوا هذا كل موديل او فيه les couleurs تاعو. كاين قفطان هكذا. 500. هذا ب 500 الف، شوف هذا هاو ب 500 الف برك، اللي حابة تعيد بقفطان ب 500 الف ها. كاين ثاني هذا يهبل، شوفوا l'orange هذا واش باهي ثاني، تحفة تحفة هذا. شوفوا هذا واش باهي، ال qualité روعه، يعني قفطان هذا يزيد فيك، sinon ما كي تلبسيه راهو يهزك مع la ceinture يجي يهبل. شوفوا ثاني في الموف، في ال blanc cassé، في l'orange، les couleurs كامل كاين. شوفوا ثاني هذا في ال vert هكذا perlé complet. شوفوا هكذا، شوفوا الله يبارك les modèles لي بزاف. الفيديو ما يكفيناش اكيد، مش راح نصور لكم كلش، mais نحاول نعطيكم عينات تديو فكرة اللي مازالوا ما شراوش للعيد، للمهيبه، اللي ورا العيد. الولايات قلت لكم التوصيل، OK دوك نجيو نشوفوا التوصيل راه 58 ولايه. شوفوا ثاني الموديل هذا ثاني يهبل. وكاين اكيد chargé هذو تاع قطيفة الهوا تاع العرايس اللي عندهم مناسبات بعد العيد، قد قد عندهم عراس، طهارة ثاني راكم تلقاو، خطوبه تلقاو، كيما يحب الخاطر. شوفوا ثاني هذا la couleur تهبل تهبل. هذا شحال دار ال prix تاعو؟ هربوا عليا. شوفوا مليح هذا تحفة ب 1300. هذا بالنسبة لي ال prix تاعو موش تاعو، يعني هو يستاهل اكثر. شوفوا كيفاش راهو واقف حطه ب 1300. كاين ثاني هذا الموف، وكاين هذا تاع زوج قطع ثاني اللي راه tendance. هذا تاع زوج قطع قدا داير؟ هذاك راه 850. شوفوا هذا 850، هاو bon prix رخيص يعني. ويلبس هذا. فيه les tailles مليح، فيه les couleurs. oui، فيه les couleurs. شوفوا هذا راه ب 850 زوج قطع. نوليو من العرايس اللي يحبوا حاجة chargée، سوا الكرا سوا البيع، راهم كاينين حوايج chargé. 500 هذا. هذا تكري غير ب 500. شوف ها العرايس، هذا التصديره royale قفطان غير ب 500. هذا حين هذا الاسبوع تاع الكرا قلنا تحطوا غير تاع العيد. غير تاع العيد. تسمى بعد العيد تزيدي تحطي لنا تاع العرايس. على الكرا. شوفوا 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 هذا الله يبارك الشان وهما مع اكسسوارات، بلا ما ننسى بلي عندها الجبب، عندها كل خير. هذوك شنو حنا حبينا ندير لكم فيديو خاص بالعيد، يعني بالقفطان بالضبط. شوفوا ثاني les modèles ما حبش يخلصوا تاع القفطان. ها عندكم من 500 الف حتى ل2.5 ملايين اللي تحب تعيط بحاجة chargée بزاف بزاف وتاع عرايس وحاجه واو. شوف ها. هذه تاع قطيفة الهواء ثاني. شوفوا هذا ثاني الموف هذا في ال noir يهبل. ها كاين هكذا، كاين هذاك ال bleu، ال mauve، l'orange، يعني الالوان كامل متوفره، كل وحده عندها ذوق راح تلقاه هنا. شوفوا هذا جاي في ال rose ثاني، شوفوا واش باهي perlé هكذا. كاين ال mauve clair، وكاين جبات هكذا، جبب تاع عيد، جبب هكذا. شحال داروا الجبب هذو؟ راهم 500 هذو. هادو قالت لكم راهم دايرين promotion هادو. promotion. هادو قالت لكم راهم promotion، صولدوهم ب 500. ها ما بقاتش كمية كبيرة منهم، اللي عجبتها حاجة تتفضل. المحل شوفوا راهو يخدموا في النهار من 9 ل 4، وفي الليل حل من 9 تاع الليل ل 12 تاع الليل. شوفوا شوفوا ثاني تاع التصديره، حوايج chargé وش مليح هكذا. شوفوا شوفوا تاع قطيفة الهواء، قطيفة الهواء ثاني تحفه، وال prix تاعو raisonnable 3200. بزاف ناس قالوا لي شفنا في ولايات منه من حاطينه ب5.5، سما ال prix تاعو ثاني راهو هايل 3200. شوف ها العرايس. ها لكم، الله يبارك. يعني درت لكم تشكيله كاملة بلا ما ننسى اكسسوارات تاعهم. اكسسوارات، تحبوا اي اكسسوار متوفر، سواء تاع القفطان، سواء الرادكو، سواء هذوك les parures، سواء في l'argenté ب les couleurs. والله شريتو منه روبه حبيتو ما لقيتولهاش parure ها هنا تلقاو، سواء في ال plaqué، في الاسي، في الاكسسوار، تلقاو كل خير. ال côté هذا الاول كامل راهو تاع الاكسسوار. بلا ما ننسى انه عندها les ceintures كامل تاع القفاطن، اي موديل تاع ceinture راه متوفر عندها، الله يبارك. يعني تشكيله رائعة للعيد، حاجة شين وهمه، classe، simple، ماشي مبجغطه بزاف، ماشي منطاشه كما نقولوا في المحلات. ما تلبسوش كامل كيف كيف. اللي تحب تختلف وتتالق كما نقولوا بقفطان ننصحها مدام سمراء. واكيد انه التوصيل راهو عندها 58 ولايه. بلا ما ننسى قلت لكم بلي عندها شوية جبب هكذا promotion ب 500 الف، وكاين القفاطن بين ال chargé وبين الخفيف. شوفوا، انا عجبوني هذو صراحه، عجبوني ال simple تاع 1100، تاع 12، تاع 13، اللي تجيب simple هكذا و classe chic، يعني في العيد شانو همه. شوف.